تريد الهجرة للبحث عن فرص عمل أفضل، الهروب من الحروب أو من الاضطهاد السياسي، للتعلم والدراسة أو الزواج. مهما كان الدافع للرغبة في الهجرة إليك، ما عليك فعله وما عليك اجتنابه لتحقيق هدفك. تريد الهجرة إليك، أهم ما لا يجب أن تفعله: أول نقطة، عدم الالتزام بقوانين البلد إلا إذا كنت تريد مشاكل قانونية وسبب لإبعادك عن ذلك البلد. الكذب عن المعلومات قد يؤدي هذا إلى إلغاء طلب الهجرة أو رفضه فيما بعد. ما يجب أن لا تفعله أيضا هو عدم التخطيط المالي الجيد إلا إذا كنت تريد الوقوع في مشاكل مالية. لا تتعلم اللغة إلا إذا كنت لا تريد العزلة ولا الصعوبة في التواصل مع الآخرين وتريد عدم التأقلم في المجتمع الجديد. الانتقال إلى بلد آخر يسبب للأغلبية القلق والتوتر والحزن. استسلم للمشاعر السلبية كي تنهار. استسلم للغربة والعزلة كي لا يسهل عليك تحقيق أهدافك في العمل والحياة اليومية. وانتظر إلى آخر لحظة لبدء إجراءات الهجرة والتخطيط لها كي تتأخر الإجراءات وتضيع الفرصة وربما جزء من أحلامك. من أساسيات الفشل الاعتماد على الآخرين بشكل كلي. اعتمد على الناس كليا إذا كنت لا تنوي تحقيق مشاريعك والتغلب على التحديات بنفسك. إذا كنت لا ترغب في التأقلم وتحسين مستوى معيشتك في الغربة، لا تتعرف على المجتمع والثقافة والعادات والتقاليد. لا تصبر ولا تحافظ على التفاؤل والإيجابية كي تستسلم لليأس وتفشل في رفع تحدي الحياة الجديدة. إذا كنت فعلا ترغب في الهجرة وتحقيق أهدافك في بلد ثاني، إليك أهم النصائح، وبعدها أتمنى أن تسمع ما قيل عن الغربة، كلام قد يفيدك. النصيحة الأولى: البحث عن المعلومات. ابحث جيدا واطلع على القوانين المتعلقة بالهجرة والعمل والإقامة واللغة والثقافة والتقاليد. يمكنك الاطلاع على مواقع الحكومة والسفارات والمواقع الخاصة بالهجرة. الحصول على معلومات حول البلد المراد للهجرة إليه خطوة أساسية لا يجب إهمالها. النصيحة الثانية: البدء في إجراءات الهجرة والتخطيط لها عند أخذك هذا القرار، وعدم الانتظار حتى اللحظة الأخيرة. الانتظار حتى آخر لحظة يمكن أن يؤدي إلى تأخر في إجراءات الهجرة وضياع الفرصة المتاحة لك. التخطيط المالي خطوة ضرورية أخرى لتحديد مصادر التمويل لتغطية تكاليف السفر والإقامة، بما في ذلك الأسعار والضرائب والتأمين الصحي. فكر جيدا في كيفية تمويل نفسك وتوفير دخلك في البلد الجديد. الحصول على التأشيرة والتصاريح. حدد نوع التأشيرة التي تناسب ظروفك وتأكد من الحصول على التأشيرة والتصاريح اللازمة للعمل والإقامة. يمكنك الحصول على هذه المعلومات من السفارة أو الموقع الرسمي للحكومة. تأكد من امتلاك جميع الوثائق المطلوبة ومن مطابقة مؤهلاتك لمتطلبات الهجرة. تعلم اللغة الرسمية في البلد الجديد، يفيدك هذا للتواصل للعمل وفي الحياة اليومية. تعلم على الأقل الجمل الأساسية. يجب عليك أن تكون مستعد لتكييف نفسك مع الثقافة والعادات والتقاليد في البلد الجديد. اطلع على المواقف الاجتماعية والثقافية والدينية والسياسية. تعرف على الاختلافات الثقافية والمفاهيم الأساسية. النصيحة المهمة الأخرى: البحث عن فرص العمل. يمكنك التواصل مع شبكات العمل ومواقع التوظيف. يمكنك أيضا التقدم للوظائف عبر الإنترنت والمشاركة في فعاليات متعددة لزيادة الفرص. كن مستعد نفسيا لتقبل عمل ليس من اختصاصك، على الأقل في البداية، وفي نفس الوقت اجتهد وابحث عن الوسائل لتحصل على ما يناسب مستواك. عليك بالبحث مسبقا عن مكان للإقامة. يمكنك الاطلاع على المواقع الخاصة بالعقارات والوسطاء المحليين والمجموعات على مواقع التواصل الاجتماعي، وهذا حتى إذا كان لك صديق يمد لك يد المساعدة. احذر من خيبة أمل. عليك بالاطلاع على حقوقك. تعرف على القوانين والتشريعات المتعلقة بالعمل والإقامة والحقوق الإنسانية. إذا كان لديك أي استفسار أو مشكل، حاول استشارة مختصين في المحاماة والمنظمات غير الحكومية. يمكن إيجاد حل وإجابة فقط باستخدام الهاتف مجانيا. يجب عليك العمل على الاندماج في المجتمع المحلي في البلد الجديد، والتعرف على الأنشطة والفعاليات والمنظمات المحلية، وعمل على البحث عن فرص التواصل مع الآخرين وتطوير علاقات اجتماعية وشبكات. عمل تطوعي في جمعية خيرية قد تكون وسيلة فعالة. بالاندماج لا أعني الابتعاد عن قيمك ومبادئك. بالاندماج يكون الاحترام متبادل. العزلة والانطواء على النفس يمكن أن يسبب الشعور بالوحدة والانفصال عن المجتمع، وتجعل من الصعب تحقيق النجاح في العمل والحياة اليومية. أجمل ما في الغربة أنها تجعل من الغرباء أصدقاء، وتجعل من الأصدقاء إخوة.
الصبر والتحلي بالمرونة نصيحة مهمة أخرى. يجب عليك أن تكون صبور ومرن في التعامل مع التحديات والصعوبات التي قد تواجهك في الغربة، والعمل على حل المشاكل بشكل إيجابي وبناء. الهجرة إلى بلد جديد قد يكون تحدي كبير، ولكن إذا كنت مستعد ومتحمس فقد تعيش تجربة غنية ومثمرة. الهجرة إلى بلد آخر تحدي كبير، خاصة إذا لم تزره من قبل، فيستلزم وقت للتأقلم وتحقيق النجاح. عليك عدم الاستسلام لليأس والإحباط. يجب أن تعمل بجد وتتصرف بحكمة لتحافظ على التفاؤل والإيجابية. تعلم من الأخطاء وحسن من نفسك، وواصل السعي نحو أهدافك. التحلي بالصبر يمكن أن يساعدك على تحقيق النجاح في الحياة الجديدة. العمل على تحقيق أهدافك والتغلب على التحديات بنفسك وعدم الاعتماد على الآخرين بشكل كلي من النصائح المهمة. يمكن أن يكون من المفيد الحصول على المساعدة والنصائح من معارفك، ولكن يجب أن تكون قادر على الاعتماد على نفسك واتخاذ القرارات الصحيحة بناء على مصلحتك الشخصية وأهدافك في الحياة. اترك في بلدك الأصلي ما يعينك في حالة رغبتك العودة إلى أهلك. خطأ شائع هو بيع كل ما يملك المرء معتقدا بل متأكدا أن الهجرة هي الحل الوحيد للنجاح والاستقرار في حياته. لا تفعل هذا. قد تكون العودة ضرورية يوما ما. عندما تصبح غير صالح لشيء قد تقذفك الغربة لموطنك. قد تبدأ الغربة بعزيمة قوية وقلب من حديد، ومع الوقت يصدأ ذلك الحديد وترق العزيمة حتى تصبح قطعة قماش بالية تأخذها الرياح دون أن يكون لك أي قوة على الاعتراض. يقال عن الهجرة والغربة: من لم يذق طعم الغربة لا يعرف بعد ما معنى أن تشتاق. يقول أبا العتاهية في قصيدة: حتى متى أنا في حل وترحال وطول سعي بإدبار وإقبال، أنازع الدهر ما أنفك مغتربا عن الأحبة لا يدرون ما حالي، في مشرق الأرض طورا ثم مغربها لا يخطر الموت من حرص على بالي، ولو قنعت أتاني الرزق في مهل إن القنوع الغنى لا كثرة المال. وفي رأيي أشد أنواع الغربة هو ما تشعر به في وطنك وأنت مع عائلتك وأقاربك. اعتني بنفسك. سلام.